السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبابي ومتابعين توعي. قبل ما نبداو زعما هذا الفيديو صليوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، ونخليكم باه نبداو في الفيديو على ريان. ان شاء الله يا ربي يلقاوه ويفرج عليه. خليكم على فيديو. السلام عليكم. انا جيت نهدر ويا لو كان باصي نهدر انا على الحق، الحق نهدر يا لو كان باصي في هذا الفيديو. القضية تاع ريان لحقنا الولد، لحقنا قريب نلحقوا للسيد. هيا واش داروا السكان واش داروا؟ خرجوا حبوا يتضربوا معانا، من بعد عيطوا للدولة قالوا لهم حبوا يدخلوا لنا forcé، والدولة جات ضربتنا، جاو بالعصا يضربوا فينا الدولة، جاو بالعصا. وليد دا طفل راهو باين، راهو باين. خاوتنا بارطاجيو ال maximum. جايين من طرف الدنيا من الجزائر باش نجو نخدموكم، عشاو يتيروا علينا بالحجر السكان. وشنو هادي؟ هادي حقره ولا واش؟ انا حابين نلقاو ريان. دوكا جينا باش نتصلوا برجال الشرطة باش يجيبوا لنا ورقة من عند وكيل الجمهورية، خاطرش وعلاش الكلاب على 4 تاع الصباح ومقبل بوانتاونا خوتي عند الديار باش نقلبوا، ما خلوناش نقلبوا. خويا اهدر. حنا قضية تاع ريان هادي راهي باينة، بصح لازم هما يعاونونا، ما خلاوناش، طاكوا علينا بالحجر، قاسوا كلاب تاع ال recherche. كيفاش انا تحبني نخدم، تحبني نولي نوض كروستي نولي؟ انا ما نحباش، انا ريان وخونا ماناش حابسين، جايين من طرف الدنيا من الجزائر باش نجو نخدموكم، عشاو يتيروا علينا بالحجر السكان. وشنو هادي؟ هادي حقره ولا واش؟ انا حابين نلقاو ريان حنا. وقال لك ما ماناش تقلبش حابين ديارنا. نضربوا ولا قال لك ما ندخلوا تقلبش ديار ديارنا. forcé. حنا ما ندخلوش forcé، حنا ندخلوا قانون، ندخلوا بالقانون. هنايا قدم لكم خونا يعطيكم كلمة. السلام عليكم يا خويا، حنا حبينا ندخلوا دوكا هذيك ما خلاوناش، قال لك ممنوع، قال لك لازم حتى تجيبوا ورقة. رانا نستناو ان شاء الله الورقة تجي، ومن بعد كي بداو الاخر ديروا علينا الحجر، بداو يديروا كدايا صاي. خوتنا كي وصلت للصح وكنا خلاص حنواسو خلاص فريناها، ما خلاوناش، داروا لنا فوضى وبداو يتيروا علينا بالحجر، غير ما قاسوا لنا الطوموبيلات وبداو يحوزوا لنا في الناس. قال لك كيفاش راك جاي؟ ما حبوناش خاوتي نحوسوا، راهم يعرقلونا في الحالة كل خطره وين يرمونا خاوتي. مصباح وحنا في الغابة خاوتي، مرميين في الويدان خاوتي، يرموا فينا خاوتي في البلايص وين مفتوحين، وهي راه في الديار. خاوتي عيينا. بلايص هذوك، وهذوك البلايص ما كان والو فيهم. انا تعييني وتعيين الكلب في تماك، علاه؟ او الكلب ينبح لي منا تقول لي ما تروحش منا، وش معناتها؟ او تماك ريان. نوضوا يا شعب، نوضوا نوضوا كاع كاع، خرجوا ديروا كلش على جرايه. خاوتي ديروا لنا كلنا حملة مع كبيرة. ريان. ديروا لنا حملة اخرجوا. كبيرة، خصنا حملة كبيرة خاوتي. لازم الشعب كاع يخرج لا على كانت جراية. عصابة راهي وراء هذا الشيء خوتي، العصابة هذه لازم نجبدوها خوتي. لا اله الا الله محمد رسول الله. عيينا خوتي، رانا ندورو في سيرك واحد خوتي، رانا ندورو في دائرة واحدة خوتي. عاونونا، رانا حابين الناس تتحرك خوتي، رانا حابين الناس جايين من بعيد، قريب ما قاسونا الطوموبيلات تاع الناس، الناس قريب ما قاسوهم. وشنو هذا خوتي؟ سيد جاي من طرف الدنيا، سيد جاي من عرشي، يجي واحد يضربو، علاش؟ بعثوا لي يتسلكوا يولوا يطيروا علينا براحتهم. معليش. علاش؟ خوتنا، احنا هذا حنا وليدنا. نحوسوا على ريان. احنا هذا وليدنا. المهم رانا عيانين. السلام عليكم وتبقوا على خير خوتنا. انا لقينا ريان، عرفنا وين راهو. الكلبة شمت بلاصة في دار، وزاد جات كلبه واحدة اخرى شمت البلاصة، زاد جات كلبه بلاصة كلبه واحدة اخرى زاد شمت البلاصة، شكينا في هذيك البلاصة. وكون ما نجي نحوسوها يدونا الخرش الغوابي، كون ما نجي نحوسوها يدونا الغوابي. هيا كي هذا هو حبابي. ان شاء الله يا ربي يفرج على ريان وتبان الحقيقة. وقلكم صادني هذا الفيديو، لا تنسوا الاشتراك واللايك والدعاء لريان في هذه الايام المباركة، وربي يبين الحق. هذا ما كان.